قبل ما نبدا الفيديو ديالي ما عرفش علاش ما كتابوناوش، لان كنشوف عدد كبير شافوا الفيديوهات ولايكاو وما تابوناوش. بوب اليوم الاحد غنديروا حصيله الاسبوع، وغادي نحاول نهضر في ثلاثه المواضيع، ربما اربعه مواضيع جد مهمه كنشوفها، وكنفضل انني نبدا بالموضوع ديال قناه انا جيت. من خلال التعاليق ديالكم حاولت نكون واحد الفكره. بغيت نهضر على الناس اللي قالوا لي راه ماشي قانوني انك تصور بالدرون في المغرب. انا ما عارفهاش زعما. انا ديك اللعبه كتجيب لي معلومه في شكال واو، قانون غابر جبتيه لي من عمق القانون المغربي. عارفين الدرون انتردي، خاصك تصريح وكل شيء عارف. هذه زعما ماشي معلومه استسمح زعما. الا كنتي كتعتبر انك جبتي لي شي حاجه جديده فراجع راسك ولا، لانني انا ما قلت شي حاجه كتنافي ولا كتناقض هذا الشيء اللي قلتي، لكن ربما انا فهمتك وانت ما فهمتينيش. الامر اخطر من ذلك. كيفاش ان انسان غادي يمارس مده سنتين شيء اللي هو غير قانوني في بلد اللي معروف أنه المراقبة فيه صارمة والأمن ديالو معروف عالميا، استخبارات ديالو يضرب بها المثل. فهنا أنايا نقطة، هنا بيت القصيدة علاش كنهضر. إذا خصنا نشرحو، خصنا نفهمو. ألوغ أنت كتصور واحد المدة ديال سنتين بالدرون وكيعرفك كل شيء، فيديوهات واصلين للملايين، في قناة وحدة وصل تقريبا 6500 فيديو، ومع ذلك تستمر. نقولوا كاع كاين الناس اللي قال لك الإدارة ديال ملعب مولاي عبد الله قدمت شكاية، متفقين قدمت شكاية، ولكن علاش خلاتو هاد المدة كاملة وهو كيصور؟ علاش بالضبط في هاد الوقت كتقدم شكاية؟ قبل ما كانش كتشوف الدرون كطير، ما كانش كتشوف الفيديوهات كانوا بارتو. هاد الاداره زعما غافله، ما كانش كتشوف الدرون كدور من حداها، الدرون كتدخل لهم علاش بالضبط تل اخر العمل عاد باش كتقدم شكايه؟ افتراضا ان هاد المعلومه صحيحه، ان الدرون هي، ان الاداره ديال مولاي التيران ديال مولاي عبد الله هي اللي قدمت الشكايه. فهنا فين كيكون الاشكال الخوت؟ شنو واقع؟ واش بقيت كنخمم قلت واش هاد الإدارة بما أن القجع أعطى أن الأجل ديال انتهاء التيران هو 17 مارس، 17 18 ما عرفتش، ولكني في مارس، ولا الوجود ديال الدرون دابا يقلق، واجي نقلب واش عنده ترخيص هنا فين كاين، هنا فين كيكون شويه القوالب، كيكون شويه ما عرفتش. خلي لكم حق التحليل وحق. فهاد الشيء علاش انا بقى فيا اون بليس كتعتقل انسان اللي كيعطي صوره زوينه على المغرب. انا بالنسبه لي هذا الانسان كيعطي صوره زوينه على المغرب، بحاله بحال جميع الوطنيين، طريقه جميله. كيفاش انه كيبين ان المغرب كامل الي اون موفمون، كيتحرك المغرب كامل، يتقدم. فهمتي؟ ما يفعلوه جميل جدا وبوزيتيف، ما كديروش حتى الاذاعات الوطنيه. رجعوا للتعاليق كيقول لك لا راه ما منحقوش، راه خاصو رخصه، خاصو. هذا كلام خطير بالنسبه لي، لانك القراءه ديالو الصحيحه، بما ان هذا الانسان خصو تصريح وسميتو هو مده سنتين هو كيستعمل الدرون، فانك تضرب في الجهاز الامني والاستخباراتي ديال المغرب. يعني ان المغاربه ناعسين على بهذا التعليق، يعني ان الجهاز الامني ناعس وما كيعرفش شنو طاري في البلاد. لان كنقول لك الانسان، هذا الانسان عنده ملايين ديال المشاهدات. كيفاش انك كتمارس واحد الحاجه، واحد العمل مده 3 سنين ولا سنتين وانت ما كتوقفش؟ يعني الجهاز الامني ما يعني كاين شي حاجه. الامر خطير الاخوه، حاولوا تعرفوا شنو كتكتبوا في التعاليق، لان هذا يشكك في نجاعه الجهاز الامني ديالنا.
بعد التعاليق كذلك، وعندنا عداوة مع الجارة وما نكونوش واصلين تاني لهاد الدرجة بحال غادي نزيدو فيه. التيران كيتصور من الفوق كيفاش كي افونسي التيران الاخر، هاد الطريق كتصايب، هاد اللعب كتصايب عادي. وانا بالنسبه لي الا بغيتو الراي ديالي الخاص، ماشي شي حاجه صعيبه الدرون. لو كانت صعيبه ما كناش نسمحوا البرنامج الالماني ولا مع الفرنسي، بحثوا لي في هذه النقطه الخوت، اللي المغرب من فوق، اللي صور المغرب كامل من الفوق، المدن ديالو كاملين، ما كاينش شي ديتاي ما صورهاش في فيديو ديال 2.5 ساعة. المدن كاملين تصوروا من الفوق. علاش زعما حكاش اذاعه دوليه؟ احنا المغاربه ما كنتيقوش فيهم ولا؟ مساله ثالثه، الناس اللي كيجيو في التعاليق وكيقول لك راه كاينه مناطق حساسه. بعدا بالنسبه لي شفت الفيديو ديالو كاملين كيصور المناطق اللي تيكونوا فيها الاشغال. هذه اولا. ثانيا، اللي كيسحاب ان منع الناس انها تصور بالدرون على وديت كاينه مناطق حساسه ما خصهاش تصور، والله راك ما فاهم والو. الامر اعقد من ذلك، امر اخطر من ذلك. لا تواضعتي وقلتي اشرح لنا سعيد، نشرح لك علاش. كاين اشياء اخطر. موضوع هالة سرحان، اوكي، الموضوع وما فيه هو ان نسمة بوسيل مغنية مغربية بالسمية، اصلها مغربي بالسمية، يعني كنعرفوها مصرية اكثر من مغربية. طلقت منها تامر حسني ودارت واحد الاستجواب وقالت فيه ويلي كنت كنعاني واحد المده، والمصريين بعض المصريين ما تقبلوش هاد الهضره بحكم انها مغربيه. وخرجت واحد المذيعه مشهوره سميتها سرحان، هلا سرحان شي حاجه بحال هكا، وعيرت المغاربه وتمتو جايه من الشعب الرذيله، يعني كاينه واحد شعب اردل الشعوب، اردل الشعوب سمحوا لي. وهذا الشيء ما عجبش المغاربه وخرجوا كاملين كيهاجموها، لكن انا ما غنهاجمهاش وسمحوا لي، احيي الناس اللي هاجموها، لكن انا غنتقد هذه الفئه ديال المغاربه اللي عايشه معنا وكطيح بينا، هذه الفئه اللي عندها عقده الاجنبي، هذه الفئه اللي ما عندهاش ثقه في النفس وما عارفاش شنو كيسوى المغرب، هذه الفئه اللي ما عارفاش التاريخ ديال المغرب، هذه الفئه اللي ما كتعتزش بالتمغربيه ديالها وما فيهاش روح الوطنيه، هذه الفئة اللي كتتكالب وتجري وراء كل ما هو غير مغربي. بان ليها الشرقي كتجري، بان ليها الغربي كتجري، بان ليها الطلياني كتجري، يعني ما تيقاش في نفسها، معتبرة راسها شيء حقير قدام باقي الشعوب. هاد الفئة خاصها الخوت، خصنا نزعزعوهم شوية، خصنا نزعزعوهم شوية، وهما اللي حاطين بينا، ومنهم عدد كبير بعدا في المعلقين اللي كنشوف. وحتى بسمة بوسيل باش نكونوا واضحين ما فيهاش الريحه ديال التمغربيات. انا كنشوفها في لي بلاطو فاش كدير دي زانترفيو ولا فاش كدير استجوابات، كتفادى انها تتكلم على المغرب وتتكلم كتقاتل بديك المصريه وانا ايه وعايزه وكذا وكتحلون وكذا وهي في حاله، رغم اننا احنا عارفينها جايه من مدينه صغيره كما قال التارودات اللي نكن للساكنه ديالها كل الاحترام، فهمتي؟ امازيغيه والامازيغ حاشا انهم يكونوا بحال هكا، لان الامازيغ فيهم النفس وفيهم النخوه وانا مصري وكذا وانا ايه وكذا. الله يهديكم على المغاربه، والله يهديكم على المغاربه، راه عزها تعزك. انت فاش ناض ليها الصداع دابا شنو وقع؟ فاش ناض ليها الصداع شنو طرا؟ فاش ناض ليها الصداع قالوا ليها مغربيه جايه من بلاد، يعني كاع داكشي اللي بناته هي سنين وسنين وديك المصريه ديالها وكتقاتل وانا ايه وانا اوه وانا ضربوا ليها كلشي في الزيرو. قال لها جايه من اردل الشعوب. باش غتحسي شكون واقف معاها دابا؟ وقف مع المغاربه. انا ما نوقفش معاها، عادي علاش وقف معاها، علاش ما نوقف معاها؟ وحده اصلا تستعر منك، تستعر منك، لا تتكلم عنك. بيان سور الانسان فاش كيجي واحد الميليو، واحد النهار البارح كنت داير لايف قالت لي وحده مغاربه فاش كيبغيو يطلعوا شي واحد ضرب، قلت لها وحده لا سعيد راه باها قاضي وامها استاذه. شو المغاربه فاش كيبغيو يطلعوك؟ باها محامي، باقي ما شفتني، باقي ما تاكدناش.
ما عرفناش بالله أستاذة، عائلة متواضعة، بنت إمن تانوت، المدينة نفتخر بها، ولكن لا، هذا يعني من عائلة محافظة والطبقة المتوسطة، ولا نقولوا الكادحة، ولا سميتو. هي كتبان، لأن اللي كيكون عايش في الخير ولا برا راه ما كيعرضوش على الناس. هي دابا خدامه كتستعرض على المغاربه وعلى سميتو وعلى راجلها وعلى سميتو شي حاجه اللي جديده عليها، ماشي بحال اللي تيكون عايش فيه. هادشي انا اللي نقد نقول على هذا الموضوع. اما هلا سرحان ساجيبها كما يجب، لان هذا موضوع خاصو فيديو ديالو بوحدو. غلاء الاسعار الخوت، غلاء الاسعار، اقسم لكم بالله غلاء الاسعار شيء زعما يؤرقني، رغم انني لا اعيشه. انا ساكن في برا، والحمد لله، ما غاديش نتشكى ولا سميتو، الحمد لله. لكن يؤرقني لانني انا الصراحه اقسم لكم بالله، وربي راه شاهد، ماشي تتنطيح انا في الازمه عاد باش كنفكر في الاخر. ماشي بالضروره نكون كنعيش الازمه باش نفكر في الاخر. عندي اصدقاء اللي تبارك الله من الطبقه المتوسطه، هو خدام، مرته خدامه، هو خدام بواحد تقريبا مليون، مرته خدامه تقريبا بواحد 140 الف ريال، عندهم وليدات كيقريوهم ثلاثه بريفي وسميتو. هذا صديق اللي كنهضر معاه البارح، والله العلي العظيم يبكي. فانا ملي كنشوف هذا الصديق ديالي بهذه الامكانات، من هذه الامكانيات كيكي، كنفكر في اصدقاء اخرين فاش كنمشي للمغرب. ماشي اصدقاء مقربين، ولكن اصدقاء كنجلسوا في القهوه وسميتو. كنقول ليه شحال كتخلص، يقول لي كنتخلص 50,000 ريال، 40,000 ريال في لا سيكوريتي ولا في شي حاجه اخرى، وعنده مرا ووليدات ما كتخدمش. كنفكر في هذاك كيفاش عايش. وكي يعني هذا الامر والله العظيم يحزنني كثيرا. شنو واقع في المغرب؟ بلد الخضره. حنا هنايا في باريس كنشوفوا فين ما دورنا وجوهنا كنلقاو الخضره ديال المغرب تقريبا جايه بنفس الثمن. شنو واقع في المغرب؟ شكون اللي تيتحكم في هذه الاسعار؟ غندير لايف خاص بهذه القضيه. المواطن يشكي يتذمر. كنشوف كاين تنشوف واحد الغليان، ما عرفتش واش السلطات وسميتو بالخبراء ديالها وصلهم هذا الغليان ديال الشعب اللي بدا كيطلع شويه بشويه. وحنا مقبلين لكأس العالم، مقبلين لكأس إفريقيا. المغرب يتحول، عندنا أعداء يترصدون بنا. يبقى في الحال، لأن أنا مغربي حتى النخاع، ملكي حتى النخاع. يبقى في الحال لو كان توقع شي حاجة للمغرب. أخنوش، هذا أخنوش شنو كيدير؟ أنا واحد النهار كنت درت فيديو شحال هذا على غلاء الأسعار، درتو شي 2 هادي. باقي كنعقل لا أخنوش باش تعرف العقلية، باش تعرف العقلية ديال الإنسان اللي عنده السلطات التشريعية وبزاف ديال الأمور. رئيس الحكومة كان واحد الوقت مشى قال له صالون دو لاغريكولتور، وقيلا هذاك ديال الفلاحة، وزو واحد التفاحة وعضها. شكون اللي باقي عاقل عليها؟ المغاربة. ويقول ليه رخيص هذا، الثمن طايح. تيماجين مسؤول كيستخسر على الشعب انه يشري شي حاجه بواحد الثمن طايح شويه اللي هو التفاح. ما عرفتش شحال وصل التفاح الخوت دابا في المغرب، ولكني من ذاك الوقت اللي قالها كان ديك الساعه كان باقي كان رئيس الحكومه واقيلا. بقيت اتعقل على هذا الفيديو، وغادي نحاول ندير فيديو مفصل فقط لهذا الموضوع ديال غلاء الاسعار، نشوفوا منين جاي المشكل. اللحم تيعاودوا لي وصل لواحد الاثمنه باهظه. اشنو واقع في المغرب؟ اللي يقول لك بالله غلاء الاسعار في العالم بعد كورونا كيكذب عليك. الجشع في المغرب. الجشع عنده واحد الدخل كبير في هادشي. بنادم تخلع ولا كلشي باغي يربح، كلشي باغي يربح بزاف، كلشي باغي يدير لاباس. الجشع في المغرب ما بقاش تيتكونترول لا المسؤولين لا حتى لي كوميرسون لا سميتو كلشي. الفيديو فقط دردشه، يعني
ولكني هو تمهيد لفيديوهات أكثر تنظيما بدلائل وبفيديوهات إن شاء الله غادي ندير لكم عما قريب. اللي كنتمنى هو انكم تابونا، لان كنشوف عدد كبير شافوا الفيديوهات ولايكاو وما تابوناوش.